Salam alaikum, deuxième année sciences. Fonction de référence, détermination du sommet avec la forme canonique. معكم تقوى ذيفي ومرحبا بالناس الكل في كلاس انفيرس. نبداو برابيل صغير اللي شفناه في الفيديو اللي فات. شفنا وقت اللي يكون عنا une fonction trinôme de second degré sous forme de ax carré plus bx plus c avec a différent de 0 رانا باش نتحصلوا على كورب اسمه بارابول. باهي باش نوصل نصورك البارابول راني باش نستحق ان سومي اس. اوكي، في الفيديو هذا يلزمني نخدم السومي avec la forme canonique. كيفاش؟ une fois بدلت الفورم دو لا فونكسيون من ax carré plus bx plus c للفورم جديد اللي هو لا فورم canonique f de x égale à a facteur de x moins alpha au carré plus bêta. راني ديريكتومون باش نتحصل على السومي s دو كوردوني الفا et بيتا اللي هما هذو. باهي يا جماعة نجيو نفهمو بإكزامبل. soit f de x égale x au carré moins 8x plus 7. ديما تحط قدام عينيك البيوت اللي تحب توصلها اللي هي الفورم كانونيك a facteur de x moins alpha au carré plus bêta. باش تلاحظوا معايا هنا هذا ما يفكركش بالبرودوي ريماركابل a moins b le tout au carré اللي égal à a carré moins 2ab plus b au carré. اوكي نبدو نخدمو. عندي x au carré نجيبش الفونكسيون متاعي نكتبها x carré moins 2 fois 4 x plus 7. نجم شو ولا عندي لهنا x carré هي ال a carré le moins 2 هاي moins 2 نشيل ال a هي ال x ديجا طلعنا من هنا. شو بقالي؟ بقالي ال b هي الكات وشني يبقى ناقص اللي هو بي كاري. البي كاري لهنا ما عنديش دونك شنو نجي نعمل اكس او كاري موان 2 فوا 4 اكس مولا السيت هذيا ما ننساهاش خليها على جنب. نجي لهنا ونزيد 4 او كاري. باهي عندي الحق نعمل هكا بالطبيعة عليه، اما عندي الحق نعمل بلوس 4 كاري وموان 4 كاري هكا السوم ما يتبدلش من الفورم اللي حاجتي بيه. سي بون وصلت اللي هو هذا يولي عندي اكس موان 4 لو تو او كاري. شو بقى لهنا عندي موان 16 بلوس 7 يعني موان 9. صاي ولا عندي ال a لهنا باش تكون لي 1 فاكتور دو x moins alpha plus bêta. دونك السومي تاع الفونكسيون هذي اس هو 4. شوفوا راه الفونكسيون moins alpha هنا موان دونك ناخو 4 والبيتا هي moins 9. Deuxième exemple, soit f de x égale à x carré moins 4x plus 1. كالعادة نحط قدامي البيت اللي نحب نوصله انه الفورم كانونيك a facteur de x moins alpha au carré plus bêta. اوكي كيف العادة باش نبداو x au carré moins 2 fois 2 x plus 1. حط قدامك الفورم كانونيك اللي هو a carré moins 2ab بلس البي كاري. ال a هي الاكس الموان 2 هذه ال a كيف العادة الاكس والبي ايكالا 2 دونك باش ينقصني البي كاري اللي هي 2 كاري. نولي نخدم اكس او كاري موان 2 فوا 2 اكس والبلس 1 على جنب. كيف العادة نجي لهنا نزيد 2 au carré
ونطرح دو او كاري. الدو نزيدها جوست راهو باش نبدل الفورم، نطرحها باش ما تهلكليش الفونكسيون بتاعي. شو ولا عندي؟ ولا عندي لهنا x موان دو لو تو او كاري. شو يبقى لي في الفونكسيون؟ عندي لهنا موان 4 بلس 1 يعني موان 3. alors sommet s de coordonnées 2 مش موان 2 et موان 3. باهي نجيو نصوروها الفونكسيون هذه. نجيو نصورو الكورب نتاعنا. قلنا لي sommet de coordonnées 2 et موان 3. هذه 2 ناخدو كولور اخر باش تبان. هذه 2 وهذه الموان 3. alors السومي باش يكون هنا في البوان هذه. اول حاجه نحطها بين عينيك اللي مادام الأ بوزيتيف alors الكورب نتاعي باش يكون هكا. دونك نعمل كوربور صغيره في ما جاتش خط نعاودوها ميسالش. كوربور صغيره لهنا. اوكي من بعد ناخد تابلو دو فالور باش ناخد كالكو فالور باش نجم نصور بها بقية الكورب. هذا اكس وهنا اف دو اكس. ناخد مثلا 0 1 2 3. باهي باش نفكركم بالفونكسيون تاعنا راهي اكس كاري موان 4 اكس بلس 1. هاي نعوضو في الزيرو. عندنا هنا زيرو هنا زيرو تبقى لي 1. في الان عندي 1 وهنا موان 4 بلس 1. موان 4 1 و 1 موان ايكال 2 وموان 4 تبقى لي موان 2. في الدو ديجا هاي من السومي ديريكت ناخوه موان 3. وفي التروا عندي 3 كاري هي 9 موان 4 فوا 3 موان 12 بلس 1. الان و 9 ايكال 10 موان 12 ايكال موان 2. اوكي ناخد لي فالور نتاعي. في الزيرو ايكال 1 هنا. في الان ايكال موان 2 هنا. في الدو موان 3 ديجا السومي مصورة. وفي التروا ايكال 2 3 ايكال 2 دونك هنا. باهي نجيو نحيو هكا الكوربور الصغيرة هذي ونعاود نصور الكورب. نربط لي بوان هاك. هذا هو لا كورب دو اف. نجيو نعملو ريزومي للي شفناه في الكور الكل. باهي كي يكون عندي ان ترينوم دو سكون دوغري سو فورم دو ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي افيك ا ديفيرون دو زيرو. اول حاجه نعرفها اللي دي دو اف توتير c'est une fonction parabole. باش نوصل نصورها راني باش نستحق ان سومي. السومي هذا دو كوردوني الفا اي بيتا. وباش نتحصل على السومي لازمني نبدل الفورم تاع الفونكسيون للفورم كانونيك اللي هو ا فاكتور دو اكس موان الفا او كاري بلس بيتا. باهي شوفوا لا لور دو لا كورب. دونك لازمنا ان تابلو دو فارياسيون. عندي دو كا. الكا الاولاني انه يكون الا بوزيتيف نعرف الكورب باش يكون بالفورم هذا. دونك تابلو دو فارياسيون هنا نحطو اكس وهنا اف من موان انفيني جوسكا الفا ومن الفا اللي هو لاكس دو سيمتري ومن لاكس دو سيمتري الفا جوسكا بلس لانفيني. اش باش يكون عندي؟ الكورب باش يكون ديكرواسونت من بلس لانفيني حتى تكشي الاف دو الفا ومن اف دو الفا كرواسونت جوسكا بلس لانفيني. هذا وقت اللي تكون لي الأ بوزيتيف. باهي سوا توا الأ نيجاتيف. أ نيجاتيف كالعادة إكس إي إف من موان لانفيني جوسكا لاكس دو سيمتري ألفا ومن ألفا لبلسانفيني. هنا الكورب باش يكون هاك. الور
الكورب باش يكون من موان لانفيني كرواسون جوسكا اف دو الفا، ومن اف دو الفا ديكرواسون جوسكا موان لانفيني، وهذا هو الكورب. باهي انتي عندك سومي كيلكونك اس دو كوردوني الفا اي بيتا، اول حاجه تخمم فيها الأ بوزيتيف و أ نيجاتيف. بار اكزومبل الأ متاعنا بوزيتيف، تمشي تصور هكا السومي بار اكزومبل هنا دو كوردوني الفا اي بيتا، هذا راهو لاكس دو سيمتري، وناخو ان تابلو دو فالور، ناخد دي فالور كيلكونك، ومن بعد نصور الكورب متاعي. باش نصورو من جهة واحدة والجهة الثانية بار سيمتري. هذا شنو معناها فورم كانونيك، وكيفاش نصور كورب، وكيفاش نطلع سومي افيك لا فورم كانونيك. نتقابلوا مع بعضنا في الفيديو الجاي اللي هو ليبربول. سلام.